السلام عليكم تلاميذ أولى علوم بكالوريا. تتم تطبيق تمثيل دالة عددية. شفنا بعض التطبيقات اللي هي دالة متخططة. دابا نشوفو دالة أخرى اللي هي اف دي اكس اللي ديجا شفناه مستوى جدا مشترك، اللي هي دالة ا اكس أس 2 زائد بي اكس زائد سي، اللي كيكون عندها واحد رأس شال جنب مكيبقاش أصل معلم. ولكن حنا مغاديش نعتمدو على الدراسة ديال مستوى جدا مشترك، نعتمدو على اللي شفتو في مستوى أولى بكالوريا، منها دراسة النهايات وتغيرات الدالة بالمشتقة وتقعر الدالة. نبداو بالسؤال الأول. بالنسبة للسؤال الأول، تحديد دي دا اف. دي دا اف انطلاقا من الشكل ديال الدالة، ما عندي كسر ما عندي جذر، يعني ما عندي تا شرط. إذا دي دا اف يمكن نكتب بأنها والمجموعة R اللي ما كنفضلش نكتبوها على شكل الترميز، نكتبوها بمجالات موان لانفيني بليس لانفيني. إذا إلا بغيتي دير دليل لأنها دالة حدودية، مجموعة حدود. السؤال الثاني. بالنسبة للسؤال الثاني هو تحديد النهايات عندما حدد دي دا اف. محدد دي دا اف كما قلنا هما القناط ديال المجال. عندي موان لانفيني وعندي بليس لانفيني، يعني عندي جوج نهايات. نبداو بالليميت الاولى. لا ليميت لدينا لا ليميت في موان لانفيني ديال اف دو اكس كتساوي لا ليميت موان لانفيني. نعوض اف دو اكس بالتعبير ديالها، هي اكس اس 2 زائد 3 اكس زائد جوج اكس زائد 3 كتساوي. قلنا الا كانت دالة حدودية كناخد اكبر اس اللي هي لا ليميت موان لانفيني ديال اكس اس 2. اكس اس 2 في موان لانفيني الاس زوجي، دونك اذا تحول ليا البليس لانفيني. دونك كيما كتلاحظوا دابا لانفيني عطاتني لانفيني، يعني ما كاينش مقاربه. داكشي علاش غندخل في السؤال رقم 3 اللي هو تحديد الفروع اللانهائيه، المرحله اللي كتجي من بعد هادي. نمشيو لا ليميت عند بليس انفيني. لدينا لا ليميت بليس انفيني ديال اف دي اكس هي لا ليميت بليس انفيني. نعوض اف دي اكس بالتعبير اللي هو اكس اس 2 زائد جوج اكس زائد 3. نفس التطبيق أكبر أس لا ليميت بليس انفيني ديال إكس أس 2. إلا عوضتي بليس انفيني تعطينا بليس انفيني. نفس الشيء مكاينش تأويل هندسي. إذا غندوزو للسؤال رقم 3 باش نعطي تأويل هندسي انطلاقا من الفروع اللانهائية. قلنا انطلاقا من السؤال الثاني ما عطانيش شي تأويل هندسي، اوتوماتيكمون غندخل في السؤال رقم 3 اللي هو تحديد الفروع اللانهائية. يعني غادي نحسب لا ليميت اف دي اكس على اكس. نبداو بلا ليميت في موان لانفيني. لدينا حسب السؤال رقم 2 لا ليميت موان لانفيني ديال اف دي اكس. النتيجة اللي كانت عندي هي موان لانفيني. اذا المرحلة التالية هي نحسب لا ليميت في موان لانفيني ديال اف دي اكس على اكس. لدينا لا ليميت ديال اف دي اكس على اكس في موان لانفيني. نحافظ على نفس النهاية اللي كانت عندي في الاول موان لانفيني. اذا كتساوي لا ليميت نعوض اف دي اكس بالتعبير ديالها، هي اكس اس 2 زائد جوج اكس زائد 3 على اكس. انا دالة حدودية كما كتعرفوا في دراسة النهايات هي اكبر اس على اكبر اس. اكس اس 2 على اكس موان لانفيني. نختار قلنا النهاية هي ديال اكس اللي غتساوي النتيجة
الى عوضتيه غتعطيني موان لانفيني، لان هذه هي النتيجة نأطرها. لانفيني لا ليميت ديال اف دي اكس على اكس عطاكم لانفيني. قلنا في الخطاط اللي شفتو في الفروع اللانهائية عطاني فرع شال جامي اتجاهه محور الاراتي. اذا تأويل هندسي سي دو اف يقبل فرع شال جامي، لحقاش العكس ديال المقارب غادي كيتقاربو هو فرع شال جامي. فرع شال جامي اتجاهه محور الاراتي بجوار لا ليميت كندرسها في موان لانفيني، بجوار موان لانفيني. دابا ساليت مع لا ليميت في موان لانفيني، خرجت بتأويل هندسي اللي هو هذا. دابا نشوف لا ليميت في بليس انفيني، درنا نفس التطبيق لدينا فاش حسبنا لا ليميت في بليس انفيني. لا ليميت في بليس انفيني ديال اف دو اكس، النتيجة كانت هي بليس انفيني. اذا ما كانش تأويل هندسي غادي ندخل في حساب المرحلة الثانية ديال اف دي اكس على اكس. ديما عطاتك لانفيني، المرحلة كتجي هي حساب لا ليميت ديال اف دي اكس على اكس. لدينا نبداو في التطبيق. لا ليميت بليس انفيني ديال اف دي اكس على اكس اللي كتساوي، الى عوضتي بالتعبير ديال اف دي اكس بليس انفيني هي اكس اس 2 زائد 3 اي زوج اكس زائد 3 على اكس. نفس التطبيق اكبر اس على اكبر اس. لا ليميت بليس انفيني اكس اس 2 على اكس. غنختزل، الا اختزلت تبقى لي بليس انفيني ديال اكس، الى عوضتي غتعطيك بليس انفيني. اذا هنا التأويل الهندسي نفس الشيء. لانفيني يعطاكم لانفيني، قلنا كيعطيني فرع شجامي اتجاهه محور الارض. سي دو اف يقبل فرع شجامي اتجاهه محور الاراتب بجوار بليس انفيني. من بعد ما سالينا مع المقاربات، يعني النهايات عطاوني كل وحده عطاتني التأويل الهندسي. دابا غنمشي نشوف الرتابه ديال اف. باش نهضر على الرتابه ديال اف خصني نهضر على المشتقه. اذا المشتقه الداله اف دي اكس، عندي اف دي اكس هي داله حدوديه. الشرط اف داله قابله للاشتقاق. بما ان دالة حدودية ومشتقة ديالها كيكون عندهم نفس مجال التعريف، دالة قابلة للاشتقاق على نفس مجال التعريف اللي هو ا. اذا اف بريم دي اكس هي المشتقة ديالها هي مشتقة ديال اكس اس 2 زائد جوج اكس زائد 3 بريم. عندي المجموع بين الحدود، عندي الحق نفرق بريم، هي اكس اس 2 بريم زائد جوج اكس بريم زائد 3 بريم. المشتقة ديال اكس اس 2 هي جوج اكس، المشتقة ديال جوج اكس كيبقى لنا جوج، المشتقة ديال اي عدد صفر. اذا هذه هي المشتقة ديال الدالة اف. السؤال اللي جاي هو ضع جدول التغيرات، ولكن قبل ما نوضع جدول التغيرات خصني نناقش اشارة اف بريم. اذا اشارة، كتب لي هنا اشارة اف بريم دي اكس هي اشارة، يعني مرتبطة باشارة هذه النتيجة اللي خرجت لي، هي اشارة جوج اكس زائد جوج. اذا نكتبوها دابا على شكل متراجحة، اف بريم دي اكس كتكون اكبر او يساوي صفر تكافئ
يعني غتكون موجبة الا كانت هاد التعبير كلشي موجب، يعني تكافئ، لحقاش قلنا اف بريم مرتبطة الاشارة ديالها بجوج اكس زائد جوج اكبر او تساوي صفر. علاش كنخدم متراجحة؟ هنا جمعت جوج حوايج. هنا جمعت بانه كنقلب امتى كتكون موجبة، وكنخدم بالطريقة ديال تحديد اف دي اكس امتى كتنعلم. هنا جمعت الاشارة موجبة وامتى كتساوي صفر. اذا تكافئ ان جوج اكس زائد جوج اكبر من ناقص جوج او تساوي، تكافئ ان اكس اكبر من ناقص جوج على جوج اللي هي ناقص واحد. اذا اف بريم ناقص واحد. اذا نقراو هذه بان اف بريم غتكون موجبة الا كان اكس كبر من ناقص واحد. نلخص في جدول التغيرات. السؤال رقم 5 ضع جدول التغيرات. بين بأن اف بريم دي اكس أكبر أو يساوي صفر تكافئ أن اكس أكبر أو يساوي ناقص واحد. إذا نلخص قلنا في جدول التغير. بالنسبة لجدول التغيرات المتغير هو اكس مشتقة اف بريم دالة اف دي اكس. مجال التعريف ديال الدالة قلنا دالة حدودية موان انفيني بليس انفيني قلنا، ولكن الإشارة إلى لاحظتوا معايا تفرقت بناقص واحد، هي ناقص واحد. اف بريم غتساوي صفر إلا كان إكس هنا كيساوي ناقص واحد. يعني عاوتاني هنا لخصت اف بريم أكبر من صفر إلا كان إكس أكبر من ناقص واحد، يعني أكبر من ناقص واحد هو هاد الجهة، هنا يكون العكس. إذن إشارة اف بريم كتعطيني تغيرات الدالة تناقصية تزايدية. قلنا هنا كنكتب النهايات اللي ديجا خدمتهم بليس انفيني بليس انفيني. هنا كندير الصورة ديال اف ديال ناقص واحد اللي قلنا غتكون هي الرأس ديال الشلجم ديال الدالة اكس اس 2 زائد جوج اكس زائد 3. ندوزو السؤال الموالي هو تقاعر الدالة اف. قلنا باش نهضروا على تقاعر منحنى الدالة كنهضر على المشتقة الثانية، هي كما كنقول المشتقة ديال المشتقة. عندي اف بريم اللي ديجا حسبنا في الاول هي جوج اكس زائد جوج. اذا المشتقة الثانية اف بريم دي اكس غتكون مشتقة ديال هادي جوج اكس زائد جوج. نفس التطبيق عندي المشتقة مجموع بيناتهم، يعني غتساوي مشتقة ديال جوج اكس بريم زائد المشتقة ديال جوج. المشتقة ديال جوج اكس هي جوج، المشتقة ديال جوج عدد هو صفر. اذا اف سكوند عطاتني عدد ثابت اللي هو الاشارة ديالو اشارة موجبة. اذا نلخص تقاعر الدالة في جدول نفس الجدول غير هنا استدعاء اف و اف سكوند متغير اكس موان انفيني بليس انفيني. هنا ما خرجش ليا شي عدد كيفرق ليا الدالة، هنا خرج لي عدد موجب. هنا اف سكوند دي اكس، هنا استدعاء الاشارة ديال اف سكوند عدد جوج عدد موجب. اذا غندير هنا بليس. قلنا الا كانت بوزيتيف يعني كتكون العكس ديال اللغة العربية محدبة. اذا استدعاء تقريبا جاوبنا على كل شيء. باش نرسم دابا منحنى الدالة ندوزو لاخر سؤال. هو قبل ما ندوزو لاخر سؤال هو تحديد تقاطع استدعاء ومحور الاراتيب. قبل ما ندوزو تقاطع مع محور الاراتيب ناخدو معلم متعامل منظم، يعني خصني نحدد تقاطع مع هاد المحور هذا. نفترض ان النقطة هذه عندها سميناها ا، اذا درنا لها اسقاط على محور الافاصيل غتعطيني يعني اكس ا يساوي صفر و ايكغيك ا تقريبا يكون معلوم يعطيني عدد. يعني اي نقطة خديتيها على محور الاراتيب سقطتيها ديما الافصول ديالها كيعطيك اكس كيساوي صفر، اكس ديال ديك النقطة ام. اذا باش نحدد
التقاطع مع محور الأراتب، يكفي أنني نحسب اف الأفصل هنا شحال كيساوي صفر، اف دو صفر. أنا كنقلب على إيكغيك اللي هو محور الأراتب، اف دو صفر كتساوي إيكغيك. إذا نبدا السؤال. لدينا اف دو صفر لحقاش أنا كنقلب على الأرتب كتساوي إيكغيك تكافي. الدالة عندي هي اف دي اكس كتساوي اكس أس 2 زائد جوج اكس زائد 3. عوضتي صفر صفر كتبقى لك إيكغيك غيساوي 3. إذا أن سي دي اف غيقطع ليا محور الأراتب في الأرتوب ولا في النقطة ذات الإحداثية نسميها هنا أ، لأن الأفصل صفر، الأرتوب هنا هو 3. دابا إنشاء سي دي اف. إذا دابا باغي نرسم السي دي اف، حاولت ندير هنا كونفوغيون اف دي اكس تناقصية حتى النقطة ذات الإحداثية. هنا الأفصل ناقص 1 والأرتوب 2، يعني النقطة الدالة تجي تناقصية تلان. قلنا بأن الدالة كلما غادية بلس انفين تقبل فرع شل جامي اتجاهه محور الأراتب. فرع شل جامي يعني، وقلنا يقطع لي محور الأراتب في إيكغيك كيساوي 3، يعني غيدوز من هنا. إذا سي دي اف كلما غادي بلس انفيني كلما كيقابل فرع شل جامي، يعني غادي كيبعد شوية بشوية على محور الأراتب. هاد الدالة راه شفتوها في السانكيام اني. كندير المماثلة ديالها، كل ما انا غادي بليس موان لانفيني كل ما غادي مع محور الأراتب فرع شل جامي. اذا الدالة كتكون متماثلة مع واحد المحور اللي شفتوه في السانكيام، هو اكس كتساوي ناقص 1. هذه هي الدالة سي دي اف. المنحنى ديالها هو سي دي اف هو هذا. دالة تناقصية حتى الأقل قيمة هي النقطة ناقص 1 جوج، ورجعت تزايدية. إذا هذه هي الدالة والرسم ديالها. نحاول نابليكيوها في لابليكاسيون جيوجيبرا باش تفهموا اكثر، تبان لكم اكثر. اذا هذه هي الدالة سي دي اف. المنحنى ديال الدالة سي دي اف كما كتلاحظوا دالة جاية تناقصية حتى الأقل قيمة عن ناقص 1 جوج، ورجعت دالة تزايدية. قلنا هي دالة شلجم، كتكون عندها واحد الرأس شلجم ذات الإحداثية ناقص 1 أوميغا ناقص 1 جوج، مبقاش أصل معلم. كتكون متماثلة لواحد المستقيم إيكغيك كيساوي إكس كيساوي ناقص. اللي كيبان لكم دابا بأن الدالة مقسمة المستقيم إكس كيساوي ناقص 1 وجوج أنصاف متقايسين. لأن هذا هو منحنى الدالة اف دي إكس. في انتظار تطبيقات أخرين إن شاء الله.